الفراق لا يعني النهاية، بعض الفراق يعني بداية حياة سرمدية أبدية. وأنت يا موفق، كنت موفقا في حياتك وكنت موفقا في رحيلك، فجعلت من رحيلك بداية لحياة أبدية. في حد ساعات بيكون جنبك وما بتشوفهوش، أحسن العالم، ما تحسش أبدا بوجوده. الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه. وفي حد يفارق ويسيبنا، إنما بيعيش جوه قلوبنا، وتغيب الشمس إنما اسمه عمره ما بيغيب. اللهم ارحمه واعف عنه. صار كبير كام أخونا وحبيبنا وصديقنا، الله يرحمه. واللي انت أكيد سايبه ما بيننا تتدني سياه، فزعلنا عليه كثير. الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحمه. أبو الفقراء معك نكمل مشوار، أصلي ما فيش في الدنيا دي أغلى من روح إنسان. وعشان أديان دكتور الخلوق، الله يرحمك يا دكتور. يا أبو الفقراء، يا رب يا رب، الله يرحمه ويسامحه. الله يرحمه. شخصية لا تكرر. وفقدناه، خسارة. الله يرحمه. ما